مرحبا وكيف الحال؟ إذا أنت مريض سكري أو عندك مقاومة أنسولين، عندك زيادة بالوزن أو ارتفاع في ضغط الدم، فأنت أكيد معرض ل10 أكاذيب رح تضمن عدم قدرتك على الشفاء والتعافي واستمرارك في المرض وتطوره وزيادته أولا بأول مع علاجاتك لآخر يوم في عمرك. يا ريتها بس انه استمرارك في المرض، وانما الزياده في العلاجات لتوصل لمرحله الانسولين، واللي نتيجتها بالاخر رح يصير يا فقدان البصر او الاطراف او عدم القدره على التبول، واللي بتنتهي بغسيل الكلى. فحلقتنا لليوم رح نحكي عن 10 اكاذيب تضمن هلاك مريض السكري، تضمن هلاكك اذا عندك مقاومه انسولين. اكتبوا لنا بالتعليقات مين فيكم عنده مقاومه انسولين، زياده في الوزن، ارتفاع ضغط الدم او سكري، وانحكت له هذه الاكاذيب. اكتبوا لنا بالتعليقات وأنا موجود عشان أجاوب. طبعا للأسف هذه الأكاذيب يتم الترويج إلها ودراستها في الجامعات للكوادر الطبية، وهذه الأكاذيب معمولة ومصممة من هذه الكتب اللي درسنا فيها حتى تبقي المريض مريض أبد الدهر. هنحكي في كل تفاصيل هذه الأكاذيب، بس ضروري في بداية حلقتنا اليوم إنك تنشر هذا المحتوى لأكبر عدد ممكن من الناس، لأنه ممكن نشرك لهذا المقطع ينقذ مئات الألوف من الأشخاص اللي رح ينتبهوا ويحضروا هذا المحتوى وينشفوا من السكري. أسوأ ما بصير في مريض السكري هو اليأس وفقدان قدرته على السيطرة في جسمه، وعم بشوف قراءات السكر بترتفع والعلاجات بتزداد وصحته بتدهور، وهو عارف إنه مصيره يا فقدان قدرته الجنسية وفقدان قدرة الانتصاب، بخرب يعني بالعربي. 2، بيفقد بصره أو بيفقد أطرافه إن كان إيديه أو إجريه مع البتر، أو بيفقد القدرة على التبول أجلكم الله، بأنه بكل بساطة عماله بيغسل بالكلى. في حلقتنا اليوم رح نحكي عن إيش هي 10 أكاذيب. في بداية حلقتنا اعمل اشتراك في القناة، اعمل لايك للمحتوى، أكيد انشر المحتوى لأكبر عدد ممكن من الناس، جيب فنجان قهوة عشان تشربه وانت بتسجل كل التفاصيل. أول هذه الأكاذيب وأسوأ هذه المعلومات الخاطئة هي إنه هذا المرض مرض بروجريسيف ديزيز، مرض بتطور مع الزمن وبيزداد حالة المريض سوءا كل ما انتقلت فيه الأيام. إذا استخدم العلاجات بالطريقة الصحيحة تحت إشراف طبيبه رح يتأخر الشفاء أو يأخر عملية التدهور الحالة لأبعد فترة زمنية ممكنة. طبعا هذه النصيحة أو هذه المعلومة الخاطئة بتخلي المريض يفقد الأمل ويفقد الرغبة بالشفاء، لأنه مرض لا شفاء له. ليش أحاول أنشفي منه؟ ما هو ما له شفاء. بينما مريض السكري هو مرض يمكن شفاؤه. أساسا السكري هو تشخيص لقراءة سكري مرتفع وليست مرض. المرض هو مقاومة أنسولين، وإذا هذا المريض بدأ تشخص أنه عنده مقاومة أنسولين بدري وبلش يوقف السكريات والنشويات لأنه صار عنده تسمم بالسكر وعدم قدرة على إيض السكريات، أساسا ما بتطور مقاومة الأنسولين للسكري من الموقف الأول. الشغلة الثانية أنه كتير مرات بيتم إساءة تشخيص المرضى، يعني المريض يتم تشخيصه بالمرض السكري النوع الثاني، لكن المريض هذا هو مريض سكري نوع أول لكن مش بمرحلة متقدمة. يعني قدرة البنكرياس 20 ولا 30% من قدرة البنكرياس الطبيعية، فهذا المريض ما عنده قدرة على إفراز الأنسولين. بدل ما يتم إعطائه أنسولين كافي يتم إعطائه مساعدات السكر، وبالتالي بيحترق بنكرياسه بالتدريج، بيفقد المريض هذا وزنه. هذا المريض طبعا هذا المريض في هاي الحالة ولانه بياكل سكريات نشويات اتس بروجريسيف ديزيز، هو مرض متطور مع الزمن. حتى مريض السكري النوع الثاني اذا بياخذ علاجات وبياكل سكر هو مرض متطور مع الزمن. لكن اذا المريض عرف انه مقاومه الانسولين سببها السكريات واوقف السكريات، مقاومه الانسولين تنشفى وما بدخل لمرحله السكري. لو مريض السكري النوع الاول تشخص انه سكري نوع اول واخذ الانسولين واوقف السكريات، ما راح يكون عنده مقاومه انسولين، بيحافظ على بنكرياسه الى الابد، فبيوقف التطور المرض. أما المعلومة الخاطئة الثانية اللي هي إحنا مش عارفين أنت ليش مريض، اللي هي إنه مرض السكري هو مرض وراثي أو يعني مش معروف ليش. السؤال التقليدي أبوك مريض سكري؟ هو طبعا ما حيكون مريض سكري. أمك مريضة سكري؟ طبعا مريض سكري. 70% من البشر يا مقاومة أنسولين يا سكري، فإيش احتمال إنه الشخص ما يكون عنده سكري؟ فبكل بساطة والله عندك أبوك مريض سكري، عندك معناته وراثة. مزبوط، السكري هو وراثة عادات الأهل. انت عم تاكل نفس الاكل اللي سبب لاهلك سكري، فمن المنطق انه انت تمرض بالسكري واطفالك واولادك واحفادك كله يمرض بالسكري، لانه احنا بناكل نفس الاكل بنفس العادات وجسمنا نفس الجسم ونفس الجينات، فاكيد هو راح ينصاب الشخص بالسكري. هلا بعض الاشخاص
اللي بياكلوا كميات كبيرة من السكريات وبتزداد أوزانهم لكميات أوزان عالية جدا، هدول الأشخاص لما تفحص التراكم عندهم بيكون طبيعي. هدول الأشخاص بالذات الوراثة تبعتهم هي اللي منعتهم من الإصابة بالسكري تحت تهديد هاي الكميات الكبيرة من السكريات. فالموضوع بالعكس، مش أصبت أنت بالسكري لأنه عندك وراثة، أنت ما أصبت بالسكري وعندك وزن عالي لأنه وراثتك حمتك من الإصابة بالسكري. أما النصيحة الخاطئة الثالثة وهي لخبطة فهم أساسيات المرض. أكيد أنه إحنا بنعرف أنه الشخص عنده سكري من ارتفاع السكر عنده بالدم، لكن حتى لو السكر عنده مستقر في الدم، إذا كان الأنسولين عالي فهذا المريض حيعاني من تصلب الشرايين وخطر الإصابة بالجلطات وارتفاع الكوليسترول والدهون الثلاثية. فالمشكلة عندنا مش بتخفيض السكر وكل شو ما بدك من أكل وسموم، الموضوع إنك أنت تقلل الأنسولين وبالتالي تقليل مقاومة الأنسولين. تسلسل الإصابة بالمرض بسيط، عم بياكل كميات كبيرة من السكريات والزيوت المهدرجة اللي بتعمل التهابات، بصير عند هذا الشخص مقاومة أنسولين، بيستمر هذا الشخص في عاداته الغذائية السيئة، بيزداد عنده مقاومة الأنسولين، البنكرياس بيعجز عن رفع الأنسولين عنده في الدم، البنكرياس بتلعب، بتقل كفاءة البنكرياس، بيرتفع السكر عنده، تم تشخيصه بالسكري، لكن المرض عمره 10 سنوات، يعني تشخص اليوم بالسكري هو صار له 10 سنوات عماله بمرض بالسكري. طبعا بمجرد انك توقف السكريات والنشويات بتعكس الموضوع بترجي بالشفاء. فالفهم الخاطئ لأساسيات المرض بمنع الشفاء أكيد، وإحنا بنحكي للمريض إنه هذا المرض هو بس إنه نسيطر على السكر، وإنما هو سيطر على الأنسولين. لو هذا المريض تم قياس الأنسولين عنده أول فترة وقياس مقاومة الأنسولين بشكل دوري عند الناس بدل ما يتم قياس السكر عند الناس، كان التشخيص بيكون أبكر وأسهل من إنه يستنى المريض لحتى يصاب بالسكري بعد 10 سنوات بعدين نقول له والله عندك مقاومة أنسولين. أما المعلومة المدللة الرابعة، إنه سبب إصابتك بالمرض هو بطء الحرق، يعني هو مرض أيضي، يعني سبب الإصابة بالمرض إنه الحرق عندك بطيء، فأنت مو قادر تحرق السكريات وبعديها صار عندك مقاومة أنسولين. والخدعة الأكبر أو يعني المعلومة الخاطئة الأخرى إنه اخسر 10 كيلو من وزنك بتعالج مقاومة الأنسولين وبالتالي بتشفى من السكري. أساساً مقاومة الأنسولين ورفع الأنسولين بيقلل هرمون النمو، وبالتالي هذا الشخص بفقد قدرته على الحرق بالمجمل وببلش يزيد وزنه. فبطء عملية الحرق والأيض في الغدة الدرقية عند الشخص مرتبط بارتفاع الأنسولين. هذا الشخص نفسه لأنه عنده مقاومة أنسولين زاد وزنه، لأنه عنده مقاومة أنسولين صار عنده سكري وصار عنده الحرق بطيء، مش العكس. الكذبة الخامسة أو المعلومة الخامسة الخاطئة إنه تقليل أهمية العلاج من خلال الغذاء. الشخص اللي عنده سكري هو أساساً تناول السكريات والنشويات بإسراف هو سبب إصابته بالمرض. فإنك تحكي للمريض إنه شو ما أكلت ما رح تقدر تشفى من السكري هي إحباط للمريض، وهي معلومة خاطئة، لأنه 70% من علاج المريض هو من خلال غذائه، وإنه المريض يستمر بتناول السكريات والنشويات زي ما بده ويضله ياخذ أدوية مش صح، لأنه ما معروف النتيجة، رح يضله ياخذ أدوية طول حياته وتتزايد ليوم وفاته. فإنك بكل بساطة ما بكفي إنك تعمل رياضة وأدوية وتاكل شو ما بدك، بتحسن أكلك، وإذا أنت أصلا مريض وعندك زيادة بالوزن ما حيكون عندك قدرة تعمل رياضة. فمجرد تحسين أكلك وتغيير نوعه وتقليل النشويات وقطعها هيخلي العلاج يبلش، وبعدين مع تحسن حالتك الصحية ونزول وزنك بتصير قادر على المشي، قادر على ممارسة الرياضة اللي حتقلل لك مقاومة الأنسولين. لكن الأساس ناخذ العلاج لينخفض السكر، بس مباشرة بناخذ نحسن الأكل حتى نساعد بعدم زيادة العلاج ونسرع من إيقافه. أما النصيحة السادسة الخاطئة وهي النصيحة السوداء، هي لما حدا يحط حاله محلك يقول لك حرام إنك أنت ما تاكل النشويات زي بقية الناس، حرام إنك أنت ما تاكل زيك زي بقية الخلق فواكه وعسل خبز ورز وأنت عندك تسمم من السكر. الأصل إنه أنت تنعطى المعلومة الصحية كاملة وأنت بتقرر. يعني هل بتسوى إنك تاكل رغيف الخبز أو حبة الفاكهة إنك تفقد بصرك أو تفقد أطرافك أو تفقد قدرتك الجنسية؟ أو هل بتسوى الطعام هذا اللي هو النشويات البقاء بالمرض أو قطعه والشفاء؟ فدائما أنت اختار بين الإبصار والعمى، بين الأعضاء كاملة أو فقدان الأعضاء بالبتر،
بين التبول بطريقة طبيعية أو غسيل الكلى. كلها خيارات. فأنت اعرف إيش الإشي اللي بيشفيك وهو الغذاء، وبعدين بتتخذ القرار هل تدخل في نفق الشفاء أو تضلك في نفق المرض. أما المعلومة الخاطئة السابعة اللي هي عدم قدرة مريض السكري على الصيام. لازم أنت تفطر وجبة الإفطار، ما بصير تاخذ الدواء بدون إفطار، وضروري إنك تاخذ بين كل وجبة والتانية سناك حتى تمنع هبوط السكر، لأنك بتاخذ علاج. طب هو إحنا مش أخذنا العلاج عشان نهبط السكر؟ وبرمضان يفضل إنك ما تصوم. طبعا إذا أنت بتاكل طول اليوم سكريات ونشويات وبتاخذ جرعات عالية من العلاجات أكيد ما لازم تصوم. وإذا أنت نوع مريض سكري نوع أول والسكر عندك 300 طبعا ما تصوم، لأنه ارتفاع السكر مع الصيام والجفاف بيهلك الكلى. لكن إذا أنت عم تاخذ جلوكوفاج أو أدوية المساعدة للسكر اللي بشكل طبيعتها ما بتقدر تصفر لك السكر عندك في الدم، فأصلا في صيامك شفائك. فضروري إنك تصوم وتقلل عدد الوجبات، بدل 3 وجبات و3 سناكات ل3 وجبات، وجبتين، بعدين وجبة واحدة في اليوم. ولكيف رح يتم الشفاء إذا طول اليوم أنت هالك جسمك في طحن الطعام؟ الموضوع السابع أو الموضوع أو الكذبة أو النصيحة الثامنة اللي هي ربط السكري النوع الأول والثاني فقط بالوزن. مش كل الناس الناصحين معناته هو مريض سكري، يعني مش بالضرورة تكون أنت عندك زيادة بالوزن حتى يكون عندك سكري. بكل بساطة في بعض الناس جيناتهم تمنعهم ينصحوا، فبصير عنده مقاومة انسولين بدري، فبتلاقيه رغم انه وزنه 70 لكن عنده سكري. والعكس، في ناس بكونوا بلشوا يزيدوا بالوزن، بعد ما زادوا بالوزن وهم مرضى سكري نوع ثاني صار عنده مشكلة في البنكرياس وتم إتلاف البنكرياس، فبطل عنده قدرة على الإفراز. فما لازم نربط بس الوزن في السكري. فياما في ناس أوزانهم كويسة لكنهم سكر نوع أول وعم بنعطوا علاجات السكري النوع الثاني، لكن هم لازم ياخذوا انسولين. فعدم ربط السكري بالوزن، الوزن بيسرع بيسهل بيعطي مؤشر على إصابة الشخص بالسكري، بس هاي مش حالة دائمة. أما النصيحة التاسعة أو الخدعة التاسعة أو الكذبة التاسعة، لأنه فعليا ولا إشي فيها صحيح، اللي هو إنه أنت لأنك مريض سكري لازم تقلل البروتين وتقلل الكوليسترول وتقلل الدهون وتستبدل الخبز الأبيض بالخبز الثاني اللي هو الأسمر، علما بأن الخبز الأسمر بيرفع السكر زي الخبز الأبيض، وعلما بأنه السكر ما بيرتفع لما بتاكل البروتين ولا بيرتفع لما بتاكل الدهون ولا بيرتفع، ولا الكوليسترول بيؤدي للجلطات، بينما اللي بيؤدي للجلطات ارتفاع الدهون الثلاثية وارتفاع السكر التراكمي عندك في الجسم، اللي بيصير يرتمي السكر المشوه هذا على مع الدهون على جدران الأوعية الدموية. فاحرص على انك تقطع السكريات النشويات، تزيد من استهلاك الدهون سواء المشبع منها او العادية اللي هو زي زيت الزيتون، ابتعد عن الزهوت المدرجة والمصنعة. حتشوف انه صحتك بهاي النصيحة لما بتعمل عكسها بتتحسن. اما المعلومة المضللة الأخيرة اللي هي العاشرة، انه انت كمريض سكري عادي لو كنت انت تحت 7 6.5 بتكون انت كنترولد، يعني يتم السيطرة على السكر عندك. طبعا هذا مو دقيق، لأنه أنت تشخيصك بالسكري كان لما كان السكري التراكمي عندك فوق 6.3. فإذا أنت بكل بساطة أخذت علاجاتك وحسنت أكلك، المنطق أن السكري ينزل تحت 6. بقارنوك هم عادة بالأشخاص اللي ما بياخدوا علاجات واللي لازم ياخدوا إنسولين واللي بياكلوا سكريات، بكون التراكمي عندهم 10 و12. عندي في العيادة في 19 بيجوني. هدول الأشخاص لأنهم ما بيهتموا لما ينزلوا 7، هذا لا يعني انه صار كنترول بالنسبة ل10، لكن مش صحي. الاصل انت لانك بتاخذ علاجاتك اللي الاساس منها انها تنزيل السكر، انه ينزل التراكم عندك زي اي شخص طبيعي. الفرق بينك وبينه بس انك بتاخذ علاج، واذا عملت حمية غالبا حميتك تساعدك بايقاف هذا العلاج. اما مو انا اخذ السكريات والنشويات واخذ معها العلاج، وعشان انا اخذ قياس تراكمي 5 او 6.5 بينما الإنسان الطبيعي 5.1 5.2. حتى لو أنت مريض سكري وبتاخذ علاجات وما بتستغني عنها، لأنه في بعض المرضى ما بيقدر يستغني عن العلاجات، ما لازم يكون التراكم عندك أعلى من 5.2 5.3، لأنه هذا الطبيعي وهذا اللي بيحميك من الأعراض السلبية لمرض السكري. بنهاية حلقتنا لليوم اكتبوا لي بالتعليقات، هل أنت تسمع على هاي النصائح؟ هل أنت عم بتنفذها حاليا؟ وهل عم بتفيدك في أنك تقلل السكر عندك؟ اكتبوا لي أكيد في التعليقات أي أسئلة لها علاقة بالسكري حتى أجاوبكم. بنهاية حلقتنا اليوم، إذا شفت المعلومات بالفيديو مفيدة أكيد ما تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وزكاة العلم نشره. ما تبخل علينا بأنك تعملنا لايك،
لأنه بتشجيعك نستمر، وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس إشعارات الجرس حتى تجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وأكيد تقدروا تتابعوني وتنضموا لعالمنا الرائع على الفيسبوك، عالم سمارة كيتو أند فاستنج فيلد. وبتقدروا تنضموا لعالمنا تتابعوني على الانستغرام والتيك توك والسناب شات. واكيد بشوفكم في الحلقات الجاي. صحيح، بتقدروا تنضموا لعائلتنا في العياده وتشوفوا مقالاتي اللي بتنزل على موقعنا، موقع العياده www.samaraskitolife.com. وبنشوفكم على خير وبامان الله. مع السلامه. باي.